خزان مخبش لعمل لوخم بخدا خرابة دمدربة باقخ بيوخن وخلقت خدتا من خرزان شواعية كيتك خرزة كيتك بخواش المخم كطب تقناية وخات شرارة ولوقاطة من يوتيوب. مخبي بتمقروقات خلنا الطب باشتقناي خاتي اديوم شرحوا خبر قماية من شركة سوني. شركة سوني مصلة موبايل خاتا شمو سوني اكسبيريا L1 أول جهاز برا مدير شركة سوني موبايل كوميونيكيشن بأنه هو جهاز بيوضخ ثورة بمجال الموبايلات. ثورة يعني كسعر وكتصميم وكديزاين أكيد سعر التأثير ككاستمرز كزبائن. مرة جهاز ديال متكامل زائدا يعني السعر ديو بلس سعر ديو بأنه مناسب. أو جهاز ديال شمو سوني اكسبيريا L1 يبقى شاشة قرطة شاشة تفاعلية مديان ديو سلسلة يعني مطة الكاميرا مطة البلوتوث كلها ان تطنع كلها بخدمة من الاندرويد بس كل شركة اتلخان انترفيس خاصة جانو يعني عندها دادة جانو مديان خاص جانو فمروى نظام ديو سلسلة مطيتة سيتنج مطيتة كاميرا او بلوتوث واتفر. هذا همزم خل دو جهاز برودكت شركة سوني همزم خل شاشة ديو قرطة بصراحة 5.5 انجيلا ريزوليوشن جونا ديو بأتيخ ريزوليوشن HD كسبيوتد جونم مرة كشركة ومدير شركة بأنه الجهاز دي تازل رائع كمواصفات وبديان خنة بأتيخ مثلا كذاكرة العشوائية ديو بأتيخ كسي بي ديو كواد كور 4 الأنوية سي بي يو ترانسفير داتا ديو 5.8 جيجا هرتز رامات ديو كذاكرة داخلية 5 جيجا بصراحة من دي رابع خيالانة كذاكرة الداخلية دو موبايل أكيد مسقة برخة مايكرو اس دي رام وجهاز دي مديان خنة بأنه إيبه أوبشنات كأوبشنة جوجل نايت إن خم كم أوبشنات خم كمزايا دودا انخفاض تواجد الشاشة بشان عربي إن دوت السيتنج المديانة في ديلوخ من مشمت موبايل ديوخ أو دوت له وقت الليل أو بيذالي يعني إذا بشلي للتبوريا أو استغلال طاقة بش باصر لأن كل أوبشنات ما تفعلت له بوا جهاز ديان شمو اكسبيريا L1 مخبر زين شكل دوا جهاز برودكت شركة سوني باش مخاوي دي صار خصوصا الفينيشنج النهائي دوا جهاز شمو سوني اكسبيريا L1 بوشمن هو فيديو.
مخبي خبر رقم تريت من شركة الكاتل. شركة الكاتل الفرنسية شركة موبايلات الكترونية. شركة الكاتل مثل موبايل خاتا شمو بوب 466 كشاشة ديو او شمو بوب 4. وبصراحه جهاز انا خازن يعني كموبايل رابط هذا لان موبايل لوحي له موبايل شاشه ديو جورتل او مش مو بوب 46 يعني حجم شاشه ديو اشتا انجيله او انخزت له او جوريله بس ان دوقت له رابع مريحه قد وقت ايده لقيت له زوايا منحنيه شاشه ديو جورتيلا. بصراحه رابط هذا برابع وظائف ما صدت لبوا جهاز ديو شمو الكاتل بوب 4. وجهاز ديان بوب 4 كفينيشنج رابع تازله كديزاين رابع اليجنتي رابع تازله همزه بخل المواصفات ديو بانه اكيد شاشه ديو اشتا انجيله او باثر ضمن الهواتف اللوحيه بلشان عربيه اشتا انجيله نوعيه شاشه ديو اي بي اس لا كواليتي تجون ديو البو تشام اسري ضرب البو 8 بمعنى شاشه ديان فول اتش دي لا سي بي يو ترانسفير ديان 5.8 جيجا هرتز لما نشوف بانه معالج ديان 8 انوي اوكتا كوري السعه الخزنيه كذاك كرامات همزومه اشتسر جيجا كذا كانت وصول عشوائي. السعه الخزنيه ديان اتلن 3 جيجا مسخت لها كاباسيتي سيفنج يتم رخت مايكرو اس دي رام. مديان خدنا بايخ موضوع يخلي بانه هو جهازي برابع مزايا بانه مصمت لخت تري حسابات بنفس الوقت لانه هو جهاز اكيد بتري نتورك مصمم تري شبكات بخاميزه بانه جهاز ديا بين مصمم تري حسابات الموقع التواصل الاجتماعي انها فيسبوك انها واتساب انها فايبر رابع ناشي بي اكثر من جهاز رابع ناشي دوري حساب فيسبوك الشخص دي يبولتي بيوي خا حساب خلنا بابليك يعني رابع تناشي حسابات كشركه انها هو موظف شركه خا فايبر خاص كشركه او واتساب خاص كشركه وتلخا يعني خا برايفت له خا بابليك عاملا. فهو جهاز او قمايه بخماسه جوده حسابات منفصله انت بنتين يعني كنت حساب بتعلق بوخنا او مصدر حساب فيسبوك واتساب فايبر كنت حساب بنوشو اللي رابا ناشي بلخي انت حساب مقله مرقات خا برايفت وخا بابليكلي فهو برابا بخادم له هو جهاز شمو بوب 466 هدي نختله بصراحه جو بازار دبي يعني ميدل سبيشلي متوفر وافيلبل لخا جو اربل. مديان خلنا بايخ مضي يخلي بجهاز ديان بانه مدير شركه الكاتل من رهديه خاصة جو بازار ميدل ايست جو الشرق الاوسط رابا ناشي مغبي هاو قالهن دبل سيمي كارت رابا ناشي امريكاتو هون تلاقي خصوصيه خا هاتف خا رقم خا برايفت له خا بابليك له خا شغل له فامرا يعني شركه خاصه شركه الكات رابا بوشقله نمو او رابا ناشي زوني من برودكت من دي شركه بصراحه شركه فرنسيه وتلا برودكتات موبايل مخبر غزلان الشكل الدوا موبايل باش من فيديو صار خاصه الفينيشنج النهائي دوا او برودكت شركه الكاتل شمو بوب 46 بوشمن هو فيديو. Memories of Alcatel are the cheap flip phones from years and years ago and how things have changed. This is a really awesome smartphone and I absolutely am impressed with everything about it, including the amazing screen quality. So this is the Alcatel Pop 4. This is the 6-inch version in gold with a fingerprint sensor on the back. And I just am really impressed. The actual performance of this is really snappy. This has got an octa-core processor.
The screen is a 6-inch display, 1920 by 1080 resolution, and it is just so responsive to the touch. We've also got 16GB ROM in here, and a 5 megapixel front facing camera and a 13 megapixel rear facing camera. It's got Android version 6.0 straight out of the box and 2GB of RAM. Now, pre-installed, you've got plenty of applications, but this is of course Google Android, so you can install pretty much anything. The screen, let me just pull this down and put the screen up to full brightness, is amazing. Very nice screen quality indeed. It's an IPS display, and that resolution really comes into its own when you're viewing back photos. In fact, let's just take a quick look at some of the photos that I took with the camera, and I was very impressed. These are all just natural light, so no studio lights used here, and it is really very impressive indeed. If we just scroll across, we've got so much detail on this picture of the GH5. We've also got a really nice amount of detail in my subscribe pillow. Colours are super accurate. And just look at this photo of these flowers. Absolutely gorgeous. I really do like it. So really good performance by the actual camera. I don't think you'll be disappointed at all. Regards to battery life, it's got a really decent all-day battery. You'll easily get through a whole day on a single charge. And I can't emphasize enough how good the build quality is on this. Very good indeed. On the side here, we've got the power button, volume rocker. Across the bottom edge, we've got the speaker and microphone and micro USB. Around this side, we've got the SIM card tray. Across the top edge, we've got a 3.5mm audio jack. And of course, the back is in this really nice textured finish. Worth noting, this is a plastic back, but the sides are metal with some really nice chamfered edges. So very good build quality. And even though it's got a 6-inch display, it's really comfortable to hold. The display is pretty much edge to edge. We've just got this chin, top and bottom, and the fingerprint sensor is really nicely placed and very accurate indeed. مخبي خبر رقم اطلاع من شركات هواوي الصينيه. شركه هواوي الصينيه خشركه مثابره له، خشركه خيلنتي له، شركه هديه ورقم مجال الاتصالات، اي قمت مجال الاتصالات ككيبلات كبدلات، بس ورقم مجال موبايلات ان بن من اربش خرايم. شركه هواوي قاموا بدلا نجح لها، قاموا بش سكسيت، قاموا هديه المركز الثالث لقوا مبيعات. اول شركه اكيد سامسونج الى نمبر 2 ابل الى نمبر 3 هواوي. شركه هواوي رابا شركه مثابره، رابط لفيرجينات من موبايل، دائما تلا ابديتنج، دائما تلا خزا كاستمرز مضبيه يمصر الموبايل دي، وهي حتى هديه تلا فرع جو اربل، تلا مهندسين صينيين لخيله جو اربل تمركز صيانه. يعني كما بده يخلي بان شركه هواوي شركه ملتزمه له ومخبى، يعني دا مشمية الآراء الكاستمرز دي والزبائن دي. هدية قبل تير 5 موبايل شمو بي 10 5 معرض الهواوي، معرض ام دبليو سي برشلونة قبل تير قبل خير يرخو بلجي. هدية مصيلة 5 موبايل، لأن أغزل أول موبايل رابع نجح له شمو بي 10 نجح له موبايل ورا يرخو بلجي مصيلة لايت ديو، يعني نفس الشكل دي تقريبا، بس خدش مواصفات بش باصورة، لأن أول بي 10 خدش سعودي وقارني له، فرابع ناش مخبي زوني موبايل بس لمسي زوني له، لأن سعودي وبرايس ديو قارني، فمصل لايت كشكل تقريبا مشابه له، لايت مواصفات دي بش باصورة. شركة هواوي مصيلة بي 10 لايت وخا موبايل رابع تازل الأصل ديو رابع خيلاني لبي 10 همزنا له، هذا مصيلة لايت يعني بمواصفات بش باصورة له. أول جهاز ديان حجم الشاشة ديو 5.3 إنجي لبقى تخصص بيوت تقونه ألبا وتجمع أسري ضرب ألبا وثمان بعنا شاشة ديان فول اتش دي لا طبقة حماية ديان دي جلاس تي 0.5 وخا طبقة خدت لا يولو حماية قا شاشة قا مونيتر موبايل ديو. من دي خلينا بايخ موضوع موبايل ديان كرامات كذا كتوصل عشوائي 4 جيجا كاباسيتي سيفنج داتا ديان 3 و 3 جيجا أكيد ماس مسقط له برخت مايكرو اس دي رام ماس مسقط له كاباسيتي سيفنج داتا ديو. بيلات ديان أكيد بالخ من الأندرويد خاطر شوا بوينت سيبر نوغا. من دي خلنا بأنه أكيد خاص واجهة خاصة ديو خاصة هواوي، انترفيس خاص ديانو، معالجة ديو مدعوم من شركة هواوي عن كارين
كارن اشتمه وخمشي سي بي يو ترانسفير داتا دوا الجهاز ديان دوا معالج ديان 3.5 جيجا هرتز كسرعه معالجه البيانات كارت الصومي اكيد مالي من دي خندي بايخ موضوع يخلي بانه اكيد يبان سنسر اكيد الفينجر برنت قا سكيورتي الداتا ديو كاميرا برخاصه 3 ميجا بكسل ان فرونت اوف كاميرا 8 ميجا بكسل اكيد يدعم خاصيه الشحن السريع يعني كويك تشارج و مخمدي تازل بالموبايل بكل المواصفات وسعوديو بصراحه مناسب له مو خبر زين شكل دوا جهاز دوا برودكت دوا موبايل برودكت شركه هاوي وشمو بي 10 لايت باش مخاوي دو سر خزوتن الفينيشينج النهائي دوا موبايل بوشن هو فيديو. Huawei decided to emphasize the lightness of the P10 Lite by taking us to an indoor skydiving center, which is not to say that the phone is actually any lighter than the regular P10 because it's not. In fact, it actually has a slightly larger screen than the regular P10. And that's because the light variants of the Huawei P series are more of their own sub-brand than they are variations on the flagship theme. The light in the name refers to the majority of the specs in the phone: a mid-range chipset, single non-Leica branded camera, smaller internal storage, and so on. The good news about watering those specs down a little though is that you'll pay significantly less for the P10 Lite than you would for the regular P10 or its larger sibling, the P10 Plus. At just €349, the P10 Lite is half the price of the P10 Plus and €300 cheaper than the regular P10. While that price certainly fits the specs and style here, there's nothing much on the outside to make this look like either flagship device. The design here is almost exactly like the P9 Lite, which is also known as the P8 Lite 2017 in some markets, complete with rear-mounted fingerprint scanner. Like some Lite series predecessors, it features a glass back rather than the metal found on the P9 and P10, although the colour options do include that great shade of blue you'd know from the P10. There's also a black, gold or white version. Speaking of design, the P10 Lite is a nicely put together phone, as most of Huawei's devices are. It has a 5.2-inch Full HD IPS LCD display, surrounded by those same chamfered edges you'd know from previous P-series devices, and really small bezels for a mid-range phone. In fact, the bezels on the P10 Lite match up almost exactly to those found on the flagship P10. However, its specs are essentially those of the entry-level P9, minus the high-end processor and dual Leica camera. On the software front though, you're basically getting the exact same experience you'll know from the P10 and P10 Plus. Android 7.0 and EMUI 5.1 are all on board, as well as an option for the app drawer, along with all the familiar Huawei features you'd know and love. On the camera front, there's a single 12-megapixel shooter that, as I mentioned, does not have the Leica branding, so you won't get the same results you'll get from the P10 or P10 Plus, but you will still get similar image processing. Some of the photos I took turned out pretty good, but don't expect too much from moving subjects, poorly lit environments, or the front-facing 8-megapixel camera generally. While the P10 Lite doesn't have the fancy black and white sensor for capturing fine detail like the P10, it does have a monochrome filter in the camera app as well as a full manual mode. I took the same photo on the P10 Lite and the regular P10, one using a monochrome filter and the other using a dedicated black and white sensor, and you can see they're not actually that far apart in terms of quality. There's links in the description if you want to check out the full images. Video quality is pretty decent too, but the lack of image stabilization is quite noticeable in certain conditions, for example when filming while walking. But the P10 Lite still has 4GB of RAM, 32GB of storage, expandable via microSD, dual SIM, a 3000 mAh battery with micro USB, a headphone port and an IR blaster. It even has NFC, so there's plenty of specs here to keep you happy. But the price has crept up €50 since the P9 Lite, while the basic specs package hasn't really improved any more than you would expect it to in a year. مخبي خبر رقم 4 من شركة سامسونج عملاقة الصناعة الكورية. شركة سامسونج وصل هو الهاتف المنتظر بلشان عربية شمو جالكسي S8. أكيد صلي هدية بازر جالكسي S8 وجالكسي S8 بلس. هو قام صلي خا ودخل مشتوته ودخل إيفنت نيويورك وأمريكا مصلي هو موبايل ديال رابناشي سبريل هو فيرجينات جالكسي فإذا مصلي جالكسي S8 ومصلي S8 بلس. أكيد أو صورة أو قراب أو ممزوخ دو صورة كدو قورة كحجم الشاشة أو صورة ممزوخ كجالكسي S8 بأتيا شاشة ديو 5.8 إنجيلا أو خينة أو قورة بأتيا حجم شاشة ديو 6.3 إنج
تروي ان موبايلات اتي ريزوليوشن جوني كيو اتش دي اتي ريزوليوشن جوني 1440 ضرب 3940 بصراحه ريزوليوشن يراب خلال موبايلات كوضوح جوني باتي اكيد شاشه ديو 4K ان بيت منقلش فيديو وما صد ما بلخد بيو 3 دايمنشن ما بلخد جلاسز 3 دايمنشن اكيد ما بلخد 3 دايمنشن وبوضوح 4K 8 قمة من دوا موبايل شاشتين اكيد هدي خام شخلابه بين موبايلات تيقة شركة سامسونج خاصة فيرجن جالكسي خزوت انه اخذت الشخلابه لان لتله زر الوسط لتله هوم لتله فلقت لهم كلها شاشتين كلها شاشتين فلتله زر الهوم يعني دائما زر الهوم والباك والمنيو موجوده بموبايلات الجالكسي ولا شخلابه كلها شاشتين او لتله زر الهوم هذه همز مخل اهم ميزه بموبايلين جالكسي اس 8 واس 8 بلس بانه ياوت كاميرا ديو يو شغله شغله ايز برنت يعني شغله شكلها قزحيه العين يعني بالغ جهاز ديو خبات جهاز ديو عن طريق البصمه العين ورابا مهمي رابا ناشي مخبي ادخال سكيورتي او خيلانه يعني نتلخ اول شيء صار موبايلات سكيورتي مورد نمبر رقم وخرطه فينجر برنت هديه شركه سامسونج جالكسي مصلها خمدي رابا تازه بانه فاتح جهاز ديو عن طريق بصمه العين بشان عربي هو خاص سكيورتي رابا قورل بس ما زلت لك هاو ديو هاتف شيما مغلق بشان عربي بس ما زلت قاينه دايركت فتخه او جهاز ديو فاول اوبشن ديان بان اتلن بصمه قزحيه العين ورابا مهمه سكيورتي داتا ديان هدي همز مخل الكاميرات همز مخل الميديا ديان ميديا بالخاصه ديان 3 ميجا بكسل كاميرات اون فرونت اوف كاميرا 8 ميجا بكسل ترابا مواصفات اي او اس تركيز التلقائي فتح على سديان خا بوينت شوا يولو خا مساحه ديستنس رابا قرطت مقش شكلها همز الكاميرا الاماميه الكشف التركيز التلقائي الليزر ان كلها مواصفات موجوده بكاميرا بصراحه دي كاميرا رابعه خيلان تيلا البرخاصه وان فرونت اوف كاميرا اكيد بصمه اصبع بس هي كلها برخاصه لان فرونت اوف لتن زر الهوم فكلها قم اودرا برخاصه شركه سامسونج فخزتها كسلت كاميرا تلوخا دكتا يقع فينجر برنت لا فتلوخ تري أنظمة حماية أما عن طريق الفينجر برنت أو عن طريق بصمة العين عن طريق قزحية العين إن كلها خصائص كلها أوبشنات أو الهاتف المنتظر دي هاتف جالكسي اس 8 واس 8 بلس من دي خير بخ مضيوخ لو من دي رابع بصراحه قم مخبني اذا خا مساعد رقمي يشمو بيكس بايد و من دي مساعد اللي بلت ان داخل الموبايل ديو خيله او برابع بهي الرخ او عباره عن مساعد رقمي صوت وصوره بمعنى بنات ما ضيت لي همزت منه كمحاور كدالوج جاوب له من دي خينا او ترابع مهام بيعود له اول مهام بانه لو تعامل من امازون بتخد قالوا الامازون يعني الويب سايت امازون بتاخذ كاميرا تلخا منتج خا برودكت ليتك من شو مديو او دايركت بوجهت كاميرا لدو منتج صفحه امازون بيقول له هو منتج ديو سعر ديو مواصفات كلها مغزلقاته انا تخضارب خدك تليطت خا معلم حضار ليطت له بس مغزت لك كاميرا قاتو بقره المدلقاها مغزت لك كاميرا بمقر الشكله دارت بيقول له تفاصيل هو من دي بصراحه رابط هذا رابط مخبني يا تعرف الاغاني ويا تعرف الشكله او الصور الحيه بلشان عربي بصراحه هو رابط مخبني هو نظام المساعد الصوتي اسيستنت ديجيتال خمديه بصراحه رابع تازه بشكل افايلبل بو جهاز دي يعني هو جهاز دي او قمايا نظام الاندرويد بانه يدعم ال LTE 1 جيجا بايت يعني خمدي رابع اكيد او خاتي ال LTE بس 1 جيجا او اول موبايل ككاباسيتي ديو 1 جيجا وبهذا نظام الاندرويد اكيد او خاتي نوغا شو بوينت سيبر معالج دي اكيد مدعوم شركه كوالكوم الامريكيه سناب دراجون 8 انويه يعني اوكتا كوريله سي بي يو ترانسفير دي صراحه رابع خيلان رامات دي 4 جيجا كذا كتوصل عشوائي كاباسيتي سيفنج داتا دي اشتيو 4 جيجا خطاب اشتيو 4 وخطاب خينا
مو صرت 8 جيجا فات كسلو خلا بسلكش اما بيت اشتيو 4 جيجا وزونت اما صرت 8 جيجا اذن تري خيارات قالوا خنزونت هو موبايل هو جهاز ديان خاتل فاكيد يدعم الكويك تشارج الشحن السريع مديان خلنا بانه بطاريه ديو اكيد ربنا شيء هديه زي من بطاريه سامسونج لا بطاريه ديو مقفوله له مختومه له ويبلخ عن طريق الشحن الوايرلس عن طريق الشحن الذكي عن طريق الوايرلس ما صار شحن هو الجهاز يعني اكيد منافذ يو اس بي تايب سي تلخ المنفذ مايكرو اس دي رام مسخه الكاباسيتي سيفنج تاهل ربع تيرابايت الترم وخمشي جيجا اكيد انه كلها منافذ ستيريو ماستريو كلها افيلبل متاحه له هو جهاز دي انا مش بانه هو جهاز محمي بطبقات جوريلا جلاسز 5 خاط طبقه ختله مخبر زي شكل دوا موبايل ديان صراحه موبايل رابع تازه المواصفات دي رابع خيلاني له برابع مزايا تازه خلي بشو من خلال فيديو مازلو خن خصائص فينيشنج نهائي دوا جهاز ديان شمو جالاكسي اس 8 وجالاكسي اس 8 باسبوش من هو فيديو. We live our lives through our phones. They're now our screens of choice to enjoy everything from TV shows to mind-blowing games. But smartphones still look the same as they did a decade ago. Buttons, bezels, and frames that all get in our way. Until now. Unbox your phone. Samsung Galaxy S8. The new Infinity display gives you an incredible full-screen experience, yet fits comfortably in your hand. We created it by reorganizing the phone's interior, making components smaller without sacrificing performance, and embedding the home button under the screen. We created the beautifully curved edge display and also erased the bezels to give you more space for the things that matter, creating a level of immersion you see and feel. Even games and movies are completely different with the Infinity Display's cinematic full-screen experience. And a bigger screen gives you the room to multitask seamlessly. The Galaxy S8 also presents a whole new way to interact with your phone, like Bixby. Bixby. Capture the screen and text it to Jane. Bixby gets smarter and more intuitive with every use. And if you find something you like, Bixby analyzes it and provides information without having to type a single word. Bixby evolves as it learns your routine, so you'll have the right content just when you need it. Bixby also gives you information on what you're looking at and will recommend places to go. We constantly push ourselves to give you technology that makes your life easier. The ability to unlock your phone with one finger or even with your face, and secure your most important files with your eyes. Samsung DeX provides you a PC-like experience right from your phone. The camera is even better. It always focuses on your face, so you get perfect selfies every time. It also takes sharp, beautiful pictures in low light, and now it's even easier to zoom in. And of course, the Galaxy S8 is still water resistant, so water doesn't get in the way of your day. The new Galaxy S8 connects you to a new world of experiences. The new Gear VR has a motion-sensing wireless controller that makes navigating your virtual world simpler and more intuitive. And paired with the new Gear 360, the Galaxy S8 lets you live broadcast in 360, so you can share your most memorable moments in real time. The Galaxy S8 will take you beyond the limits of any phone you've ever known before. Unbox your phone. Samsung Galaxy S8 and S8 Plus.
مخبي خبرة أو خرايا خبرة رقم 5 من شركة لينيفو. شركة لينيفو مثلا خا جهاز خا لابتوب خاتا يبالغ نظام الكروم. شركة لينيفو تلا رابع أجهزة رابع لابتوبات بنظام الكروم بس هو تلا بتعرفوا شو وصل مثلا هو لابتوب ديالهم شمو لينيفو فليكس هو يبالغ نظام الكروم. هو نظام رابع بش رابع ناشي مخبيله لأنه نظام لايت نظام خفيفي ليه يود ليه أرقل يعني ليه هوجر مساحة شاقل جو هارد ديسك ديو خو بصراحة مرة بنظام خفيفي للنظام الويندوز خدشي يقوري له. هو جهاز ديان أو لابتوب ديان شمو لينيفو فليكس بنظام الكروم أو اس. مدير خير بيخ مبدي يخلي بأنه شركة لينيفو مرة وأكيد بنظام الكروم أو اس بس مصنع بخت البيو تطبيقات أندرويد يعني تطبيقات أندرويد يصال بوا لابتوب ديان اطلق رابع خيارات بوا لابتوب ديان هو اللابتوب ديان اكيد يعني بنخدم الكروم وتطبيقات تطبيقات اندرويد مسقط للداونلود ويبلخ بيو هدي همزه مخل دوا جهاز ديان همزه مخل سي بي يو ترانسفير داتا ديان 3.5 جيجا هرتز كسرعه معالجه البيانات رامات ديان كذاك توصل عشوائي 4 جيجا كاباسيتي سيفنج داتا ديان عن هارد ديسك ديان 3 جيجا من المساحه الخزنيه شاشه ديان خد السيت بوينت اشتي انجي لاب اتخور ريزولوشن جون الفا وطلامو اشتي ضرب شو وشوي ميجا بكسل هي وضوح شاشة ديانيلة مرة شركة لينيفو بأنه جهاز ديان لرابع شاق البرقة لدى استهلاك رابع الطاقة الكهربائية من دي خنا بيخمض يخربوا جهاز ديان قالوا خم بأنه يدعم تطبيقات الاندرويد بس اول بالنظام الكروم او اس من دي خنا لخ تطبيقاته خم بأنه منافذ يو اس بي تايب سي منافذ الاتش دي ام اي الكامل او صورة مثل منفذة مايكرو اس دي رام يعني قارئ الذواكر وقارئ الذواكر الخارجيه من دي خانه بايخ مضي يخلي بانه هو جهاز ديان ووتر بروف ووتر بروف ككيبورد يعني ان ودلي صار خدشمي له لداقه كيبورد ديان لان ووتر بروف محمي بصراحه ومن دي خانه بايخ مضي يخلي بانه يعني المرقات يخلي بانه مستهلك طاقه كهربائيه رابعه بالقص راسه ودوت مع التشارج ان بسرعه عامه الصفات الجنرال بوا لابتوب ديان لابتوب لينيفو سعودي بصراحه رابع رابع قرني له مساعدي متناول اليد بشان عربايه لان حجم ديو كهارد كمنديانه كشاشه السورتيلا فما صاي خازاونه لما نشوف بين نظام الكروم او اسخا نظام خفيف العتيل هلا خا بارق مخبي قاتوخن ولا نقالوخن خا خبره عن شركه لينيفو وبرودكت خاتديه وشموم لينيفو فليكس مخبي بالتموخ لخرزان شوارع خرزة كيتك بتمقرطة خات شرارة أنا صاير لقو باسرت أربل قو ديجيتال سيتي وتيقى لخون خات شرارة همزوم ذا لاست فيرجن من برودكتات هدية صلي لقو بازرت أربل بوشمن هو شرارة شامل لخون مخبي شرارة خاثة لخا قو ديجيتال سيتي قو مديثة أربل ودقى لخون خات شرارة خاتش منوعي الماكسيلي بين برودكتات خاتو بين شاشات خاتم زي اللي هو برودكت صراحة أو برودكت تازلة شركة صينية لا بصراحة غير معروفة بس درابة شركات صينية ورقوا مجال الإلكترونيات بس لها ديفايس صراحة رابعة تازل وعبارة عن لوحة رسم بيلت اطلقها ماخذ رسم كالسوق أو خا حتى جورا هي شركة انتوس برو دخل برودكت رابع تازل وعبارة عن لوحة رسم ميلة تلا قلم عن طريق اللي هو قلم بين عن طريق البين الكتروني ماسط رسم بيو اكيد تخ كلرز له خطوط مائله وعريضه انه كلها تخ اخا مديانه سنسرات ماسط حكمت قلم ديو خواب هو باكج كامل لين زونت لخا بارق اكيد نظام الويندوز ونظام الماك يعني انت بقلق رسم ديو بقلق اكيد ربطت الكيبل نقلت الحاسب ديو فهو افايلبل بارق نظام الويندوز او نظام الماك يعني تري انظمه ليش مشكله ومغزقه خندخي برسم بوا هو جهاز ديان خاث وخاص قرسم هدي بخزق القالو خن مخبي اول برودكت ديو البن القلم الالكتروني هو قلم يعني كل اي شرديان بلخ برخدو قلم هو قلم ماسط ثكنس ديو او ماسط تحكم ديو عن طريق الدوا لخات لان تري قمشت له ان تري محكمي ثكنس الدوا قلم ديو خاطر خا اوبشن خنا لخات من زونت له هو برودكت خاصه اني مديان خن اني
انه بحكمي بتكن استقلال مديوخ اطلاق جوني بسكوت خمينة لخا شغله معين جو هو قلم هو بن ديوخ كتلن لخا بروشور كامل مخزن لخد يخدو التعامل دخلوا الكوميونيكيشن بدنا مديان بس اللي مخزوخ او تابلت ديان مخبي لا خيله هو تابلت لختلن مديانه قمشت له ان كل اوبشنات هي اوبشنات قا شكل ديوخ او تازا عن طريق الرسم هيرا له برسم لختلن من مبلغت له جهاز انه كله بلخي انه كله بحكمت برسم ديوخ ولما نشوف مثل منافذ لخا وتلم منفذة مايكرو اتش دي لختلن اس دي لختلن واي فاي اكيد ربط بواي فاي قد نقلت مديان تخ مديان سوري نقلتها برخط واي فاي او تخ مديان قورم نقلتها برخط كابل ربطت بحاسبه ديوخ وبلخت بيو بصراحه رابا ليله رابا يقوره وبلخت برخط دو قلم ما صرت رسمت بيو والليله يعني ليش يعني رابا تازل الملمس ديو كواليتي ديو بصراحه رابا قام مخبرنا ككواليتي رابا تازله وما صرت بلخت بيو رسم بيو برخط دو قلم مثل خا مندي خنها بس نفس الشركه بصراحه بس خا مندي بالصوره نفس الفكره نفس ايديا بانه هو لوحه رسم بس هو السوري مصب خيده لو اخذت له رسم بيو لاخذت لن اوبشنات لخا تحكم قا شكل ديوخ قا رسم ديوخ لن قلم بن لخيله قلم بالسوري لاخذت لن التحكم جو بن ديوخ لاخذت لن ليفت ورايت لخيله وت منافذ لخيله منفذ مايكرو اتش دي لخذت لن مايكرو اتش دي مسقط له كاباسيتي سيفنج داتا ديوخ مسقط له قابليه خزن دوا هو تابلت واخذت اكيد بطاريه والسوري له هو اكيد بن منه لخيله هو باكج ديو نفس الشركه له هو جرافيك رسمي بصراحه ما بلوخ دخي دوت رسومات واكيد يعني افايلبل من ويندوز ومن ماك لخا لتخش مشكله اي لوحه رسمت له اي بدي رسمت له لخا نقل دايركت الحاسبه ديو خلقتن سايزات او سايز جوره باش خم مخبرنا بصراحه او سايز صوره عندك تلخا برونو خبرات باي مخبا مرسمه فاكيد لازم تواخلي خدشه جوره له زون تلاقي اول صوره وبدا مصر رسمه مطبيه بالتابلتات خاصه رسومات انه خدشي ديفايزات خاطر صليه هديه وديجيتال سيتي ومديته اربل ازوخا جناحين مخزنوخن جناحين مخزنوخن شاشات هديه خاطر صليه وبازات اربل ان شاشات كيرفي لا برودكت شركه سامسونج وبرودكت شركه ال جي بوش من ومكملوا خلي شراره ديان مخبي بتمخ لخرزان شاي خرزة كيتك اتلنخا شاشتا ختيلا شاشتا كيرفيلا هي شاشتا برودكت شركات ال جي لاب اتي ريزوليوشن جوني البوت ما نضرب البام 3500 بمعنى شاشتا ديان فول اتش دي لا كيرفيلا بصراحه رابع تازله هي شاشتا ان شاشات خاتيه لشركه سامسونج شركه ال جي ولا برودكتات الشاشه ده مقصود قالوا خن هي الفرونت اوف برخاصه اتلا منافذ اكيد خزخلب برودكتات خنه ان هذه الشاشات كيرف بصراحه خامه جينيشن خاصه تعرض جيمز بيقول خامه جينيشن رابعه هذا بغزلان برودكت شركه ال جي هتخزخ خمك برودكتات خنه ده نفس الفكره نفس العادله من شاشات منحنيه مصر حتى جرافيك يعني جماعه فضائيات من خلال كمونتاج او جرافيك وتتلق بيزونتها بيت ديوق طلع بيو جيمز صراحه رابط تازلا مطالب بيو جيمز تزخها برودكت خنه وشاشات الكيرف مو خبيب تمخلو خرزان هم زمان شاشات الكيرف هذه طلع شاشات ثلاث شركات ال جي وشركه سامسونج الثاني شركه ال جي اخذت شغلتها جو ستاند اخذت ستاند بلاستيك اخذت ستاند بريزلا كان طلع برودكتات لي بس من شركات سامسونج وشركه ال جي هذا غزو برخاص الدنيا شاشات الكيرف شاشات منحنيه مواصفات اتلي هذا غزو اي قميت اتلن لا خمسه طبعا كاميرا مديان كلها خبرت لما منافذ اتلن منافذ يو اس بي تم منافذ مايكرو اتش دي لخت منافذ اتش دي ام اي رابع منافذ اتلن بي شاشه بصراحه رابع تازله هي شركه ال جي لا لا خاب خزوخ منافذ دي شاشه برودكت شركه سامسونج تم اربع منافذ يو اس بي كيبل لخت منفذ اتش دي ام اي لخت طلع منافذ اتش دي ام اي لخت اكيد منفذ باور لخت اي شاشه خيته اي خريطه شركه ال جي منافذ ديو بانه كان منافذ اتش دي ام اي مثل منافذ يو اس بي مثل منافذ اتش دي ام اي طلع منافذ اتش دي ام اي مثل منافذ
يو اس بي كيبل دي مخزوخ كواليتي الشاشه دنا شاشات ديان مخبي اي قميتا شاشة ديان اتياخو ريزوليوشن ديوني 1008 ضرب 3500 واشتي طاتو اربع انجيلا كشاشه ديان كحجم الشاشه ديان اكيد المنافذ بنقاطه خن بانه منافذ يو اس بي 3 وتم منافذ يو اس بي كوك تشارج وتم ديسبلاي وتم اتش دي ام اي لاخ يا سامسونج مخبي طاتو اربع انجيلا كيرفيلا باتيخو ريزوليوشن كون 1440 ضرب 1440 فول اتش دي هي شاشه ديان اتي منافذ اكيد ال اي دي لا وتم منافذ برخاصه ديان انت ناي خريطه برودكت شركه ال جي بسوي لكم كواليتي الشاشه دي شاشه ديان كواليتي 1440 ضرب 1440 طاتيو 4 انجيلا كيرفيلا انت منافذ يو اس بي 3 ومنافذ يو اس بي 3 كويك تشارج وثنتر بورت رابع منافذ تازله بين شاشات صراحه مخبي ان شاشات ملقاتو خن ما صدت البطاقه مخبيو قم صراحه رابع تازله مخبي برقلي تشاري منه خندر خي اختار استوديو اشتر وخرزان شوعي خرزت كيتك مخبي سما خراي من خرزان شوعي خرزت كيتك او الى مقروطه لقاط من يوتيوب قبل قاتخون يوتيوب همزومه الافضل حاسب صراحه افضل حاسب شمو الترا بوك برودكت شركه لينيفو شمو يوغو وتشمو اسري وبصراحه رابقه مخبرنا رابط تازل وشركه لينيفو اي عملاقه صناعه اللابتوبات والديسكتوبات هو ك شقل هذا افضل حاسبه قبل تصويت الكاستمرز الزبائن شمو الترا بوك بصراحه رابط تازل فاش مخا يوتيوب خزوتن خزوت المواصفات خصائص الدوا برودكت ديان برودكت شركه لينيفو شمو الترا لينيفو يوغو تشمو اسرا وشمن هو يوتيوب لينوفو يوغا 910 متوفر باللون الفضي واللون الذهبي وعلى حسب المواصفات طبعا السعر يبدأ من $1049 أمريكي وصولا إلى $1630 أمريكي. نسخة أمامكم هذه المواصفات الخاصة بها. الحاسب يعتبر نسخة مطورة من الحاسب المحمول يوغا 900. تم الاعتماد على مادة الألمنيوم بشكل كامل. السماكة جدا رائعة 14 ملم والوزن كامل له 1.38 كيلو جرام. شعار لينوفو من الكروم. الساور الخاصة بالساعات لعملية التحويل. نعم هذا الحاسب يدعم التحويل إلى وضعية العرض أو وضعية الخيمة أو وضعية الجهاز اللوحي والوضعية العادية اللي هي وضعية الحاسب المحمول. الحاسب راح يقدم لك سماعتين بتقنية الجي بي ال وايضا بنظام الدولبي، فبالتالي الصوت راح يكون جيد جدا على الرغم ان السماعات تيجي بفتحات صغيرة، الا اني ارى الصوت راح يكون جيد جدا طالما انك تكون في مكان هادئ. الحاسب راح يقدم لك منافذ محدودة، 2 USB تايب سي، طبعا واحد لشحن هذا الحاسب واللي يستغرق عملية شحنه بشكل كامل من 0 إلى 100% 3 ساعات. المنفذ الآخر بإمكانك تعمل معه أيضا مع موضوع الديسبلاي بورت، وللأسف ما في منفذ للذاكرة الخارجية ولا ال HDMI. في منفذ USB 3.0 بالحجم الكامل وزر التشغيل وإطفاء هذا الحاسب المحمول. إذا بغيت منافذ إضافية فلازم يكون عندك أدابتر. مسند بمساحة جدا رائعة منفصلة عن لوحة مفاتيح، الأزرار بارزة مع إضاءة خلفية باللون الأبيض ما واجهت فيها مشكلة. الاختصارات مع F1 إلى F12 مدمجة مع بعض. طبعا من ناحية الكتابة ما واجهت فيها مشاكل. الأزرار الأساسية مثل الشيفت والكابس وغيرها تأتي بالأحجام الطبيعية. طبعا واحد من الأشياء اللي برضو عجبتني في هذا الحاسب هي منطقة الفارة، الزر الأيمن والزر الأيسر مدمج، فما استخدامهم لتعريفات الويندوز، وهذا الشيء اللي أنا أحبه، إنه مفروض إن كل الحاسبات ما تعتمد على الطرف الثالث، يكون تعريفات بشكل مباشر للويندوز للاستجابة الرائعة، وخاصة إذا كنت بتستخدمه لموضوع المالتي تاتش، فبالتالي إنه الاستجابة راح تكون رائعة جدا من خلال منطقة الفارة. في تقنية البصمة واللي تعمل بشكل رائع جدا مع الويندوز هلو. في أيضا الاستغلال الرائع جدا لإطار الشاشة، فبالتالي حجم الحاسب جاي بمقاس 13.3 إنش، لكن بسبب تقليل مساحات الإطار الشاشة هو جاي بمقاس 13.9 إنش. IPS 4K، مع العلم أنه عندك خيار لاختيار 1080p، تدعم تقنية اللمس وزوايا الرؤية رائعة جدا، ودرجات التباين والإضاءة ونسب الألوان أقدر أقول لك أنها جيدة جدا. sRGB يأتي بنسبة 90%. فالشيء الغريب شوي هو مكان الكاميرا الأمامية
كنت أتمنى يكون في مكان أفضل. فتحتاج أنه أو كحل انه تحول الى وضعيه الخيمه علشان تكون مكان الكاميرا الاماميه لما تسوي مكالمات فيديو يكون بالشكل الطبيعي. اما فيما يخص بالاداء والبطاريه، فمع الكور اي 7 الكابي ليك هو 16 جيجا بايت وال 512 جيجا بايت اللي هو اس اس دي NVMe، سرعات الاس اس دي جيده جدا. عندك البطاريه رائعه صراحه، 9 ساعات ونص الساعه مع الاتصال المستمر للواي فاي وضبط مستوى الإضاءة إلى 60% ومشاهدة الفيديوهات بشكل متقطع وتصفح الإنترنت وغيرها. أقدر أقول إنه البطارية راح تصمد معك إلى نهاية اليوم لو كان استخدامك مثل استخدامي. ما عنده مشاكل في التعامل مع البرامج اليومية، برامج الخفيفة لتحرير الصور والفيديوهات برضو ما عنده مشاكل، لكن البرامج الثقيلة والألعاب الثقيلة انسى، لأنه يعتمد على كرت شاشة متصل اللي هو انتل HD 620، وهذا أمر طبيعي لأنه حاسب من فئة الالترا بوك. أما فيما يخص بالحرارة، فمع استخدام برنامج الفورمارك ما تخطى حاجز 40 درجة في منطقة لوحة المفاتيح والمسند. ما حسيت انه في مشكلة في موضوع الحرارة. صوت المروحة ايضا راح يكون واضح اذا كان استخدام مكثف، يعني واحد من الاشياء اللي لاحظت انه في صوت المروحة وانا استخدم برنامج الفورمارك، لانه ضغط بشكل كبير جدا على الحاسب المحمول من ناحية الاختبارات. هذا الحاسب يعتبر من افضل الحاسبات من فئة الالترا بوك. اذا كنت تبي حاسب فئة الالترا بوك يكون بسماكة ووزن رائع وجودة تصنيع عالية وإمكانية تحويله إلى عدد من الوضعيات وأداء مع المهام اليومية، وما عندك مشكلة في موضوع الكاميرا الأمامية وتبغى بطارية خارقة، هذا الحاسب يقدم لك شاشة أيضا جميلة. مخبي خلصنا نختم عليه. هل تبقى خبيه خنقو خلقت بتايلة بوش مشلامة